القرن الجديد واهم المكابرين يا باشمهندس. نادي الزمالك الشقيق احتفل الاسبوع الماضي او هذا الاسبوع بمرور 100 سنه على تاسيسه. باركنا له وبنتمنى له دايما وابدا كل تقدم ولكل الانديه كل التفوق وازدهار ان شاء الله. ايه علاقه احتفال نادي الزمالك بالمئويه والحديث عن القرن الجديد؟ الحقيقه الناقد الرياضي الاستاذ محمود معروف في تقديمه لهذه الاحتفاليه على احدى القنوات وكان على قناه مودرن سبورت اثار من جديد قصة نادي القرن وكتب عنها كثيرا جدا إلى درجة الحديث دائما وأبدا على أنه نادي الزمالك نادي القرن الحقيقي حسبما يصفه هو وبعض الجماهير. والقصة قديمة لو تتذكروا حضراتكم. مع نهاية القرن الماضي الاتحاد الأفريقي أعلن عن معايير موضوعية تم التوصل والاستقرار عليها من خلال اللجنة الفنية في الاتحاد الأفريقي. لجنة فيها خبراء من كل القارة الأفريقية. أعضاء اللجنة التنفيذية اعتمدت هذه المعايير وبناء على هذه المعايير تم تصنيف الأندية في القارة. هذا التصنيف يا باشمهندس لم يكن وليد عام 2000 نهاية القرن وبداية 2001 وقت إعلانه، لكنه كان قديم قوي وكان سنة 94. الناس سكتت 6 سنين أو 7 سنين، لكن لما النادي الأهلي جه الأول من خلال هذا التصنيف الموضوعي وله معايير ثابتة جدا، الأستاذ محمود معروف هذا الأسبوع ظل في هذه القناة الفضائية يتحدث مرانا على أنه نادي الزمالك النادي القرن الحقيقي وأنه منه لله المهندس مصطفى مراد فهمي. زي ما اتقال منه لله، لأنه في تقدير الأستاذ محمود معروف أنه مصطفى فهمي جامل للنادي الأهلي وقت شغله منصب السكرتير العام للكاف وأهداه لقب نادي القرن، رغم أن ده كان من خلال معايير زي ما قلت لحضراتكم. يمكن بتذكرني واقعة أو تعبير لطيف جدا المهندس عدلي قال وقتها وما زلت متذكره. قال لي أنا مش فاهم إزاي طالب ما هوش الأول على الفصل ولا على المدرسة عايز يبقى الأول على الجمهورية. يعني لو الاتحاد المصري كان عنده مستوى المسؤولية التاريخية وقتها وصنف الأندية المصرية وفقا لنتائجها وبطولاتها، ما أعتقدش كان في حد هيقدر يتكلم بره هذه المعايير الموضوعية. عايز أفكرك يا باشمهندس وأفكر السادة المشاهدين بما حدث في عام 94. جريدة الأهرام في يناير 1974 أو في 18 فبراير 1974 زي ما يا ريت مخرجنا شواري بيوريها لحضراتكم دلوقتي. الأهرام في 18 فبراير 94 مفاجأة الأهلي زعيما للكرة الأفريقية. وأوردت الأهرام في هذا اليوم تفاصيل نقاط الأهلي والزمالك عند إعلان التصنيف إمتى؟ في يناير 94. كانت النتيجة يا باشمهندس من خلال النقاط التي تم توزيعها أن للأهلي 34 نقطة ومجموع نقاط الزمالك 19 نقطة. والمعايير كانت محطوطة سنة 94. المعايير عشان أفكرك بيها قال لك الفوز بدوري أبطال أفريقيا بالنظام القديم من سنة كذا لكذا بتاخد كام نقطة. اللي الناس مش فاهماه أو مش عايزة تفهمه بمعنى أصح، الاتحاد الأفريقي حب يحفظ لكل فريق شارك القدر الرياضي المناسب. بمعنى في فريق وصل للنهائي، هل ما ياخدش نقط نهائيا؟ ما خدش البطولة بس لعب في المباراة النهائية، فده بياخد نقط معينة. الناس حسبت الألقاب الكاس. لا لحظة عشان هنا بقى الحتة اللي فيها تعتيم. كله يقول لك مصطفى فهمي غير المعايير عشان يدي الاهلي لقب القرن. طيب بس الاول اقراها كارقام صماء وبعدين انا هقول لك مفارقات جميله جدا في هذا الموضوع. يعني زي ما انت قلت سنه 94 اعلنت المعايير اللي في الدور النهائي ياخد كذا نقطه، اللي قبل النهائي ياخد كذا نقطه، البطوله الدوري ياخد كذا نقطه، بطوله كذا نقطه. وبهذه المعايير سنه 94 كان الاهلي 34 نقطه والزمالك 19 نقطه والزمالك كان في المركز السادس وقتها. وده بعد انسحاب الاهلي بعدها. لا لسه خليني ما هو اتفضل خدي بس معايا واحده واحده لان انا شاهد في القصه دي على حاجه مهمه جدا. هو بعد كده وفي 94 الاهرام كتب ان التصنيف الافريقي ان الاهلي هو الاول بمناسبه 50 مباراه عاما للمسابقات. تعال بقى نشوف في نهايه القرن الترتيب النهائي كان كام؟ كان الاهلي وصل 40 نقطه والزمالك 33 بقت 40. والزمالك ال 19 بقى 37.
ليه حصل هذا الكلام، لكن ظل الاهلي متفوقا. ايوه، بنفس المعايير المحطوطه سنه 94. هو بيقول الله يجازيه والله مش عارف ايه، منه يعني لله، منه لله. مصطفى فهمي. لقد أسدى المهندس مصطفى فهمي خدمة جليلة إلى الزمالك لا يقدرها الأستاذ محمود معروف في هذا التوقيت، دون أن يدري لا مصطفى فهمي ولا الأستاذ محمود معروف. سنة 94 أقيمت مباراة السوبر بين الأهلي يناير 94 في جوهانسبرغ. وكان هذا التصنيف قد تم وضعه، صحيح، وأعلنت. وحدثت المشكلة الشهيرة بتاعت ماتيبالا والحكم، وترتب عليها انسحاب النادي الأهلي بقرار مجلس إدارة كان عضوا فيه أستاذ محمود معروف. لا المهندس مصطفى فهمي. والأستاذ محمود معروف كان عضوا في مجلس إدارة الزمالك. لا أنا بتكلم على الأهلي، خليك. الأهلي اتخذ قرارا وهو 33 نقطة، الزمالك 19 بالانسحاب. انسحب لمدة 4 سنوات تاركا الساحة لنادي الزمالك يصول ويقول فيها، وكان بعض أو معظم المشاركات في ال4 سنوات دي كان يدخلها الزمالك بصفته الوصيف، لأن الأهلي كان بيبقى هو بطل الدوري. ولو شارك الأهلي ولم يفز بأي نقطة ما شارك لا ظل الزمالك عند 19 نقطة، أو يمكن كانت زادت بعض النقاط، لكن عمرها ما كانت هتقترب المسافة بهذا الشكل. إذن لو هو مصطفى في ذهنه موضوع نادي القرن كان قال لهم لا اشتركوا بالفريق الشباب، لأن ده اللي حصل. جينا في السنة الأخيرة بقى وكان كاد الأهلي يعني يعتذر، وأنا قلت الكابتن صالح وقتها في المجلس الإدارة يا جماعة اقترب الزمالك نتيجة اعتذاراتنا. كنت مدير نادي. قلت لهم اقترب الزمالك وقد يطيح بلقب الأهلي خطير جدا، الأهلي على وشك تحقيقه، فلا بد أن نشارك، لأن لو كناش شاركنا كان شارك الزمالك مكاننا. وشارك الأهلي بفريقين لو تذكر، كان فريق بيلعب البطولة العربية في تونس والبن الأثيوبي كان في القاهرة، والأهلي كان بيلعب ب 13 لاعب فقط. صحيح. في هذه المباراة، وتعادل الأهلي وخرج 2-2 بعد ما كان تعادل 0-0 1-1 هنا 1-1. وخرج الأهلي، ولكن خرج دون أن يسمح بتقدم أي أندية عليه نتيجة أنه هو اللي شارك. فاحتفظ الأهلي بهذه المسافة وظل محافظا عليه حتى حصل على بطل القرن. فأنا بقول يعني كفانا. عايز أفكرك بحاجة قبل ما تنقل نقلة من 94، لأنه على غرار مباراة الأهلي والسوبر، الأهلي والزمالك في جوهانسبرغ، كان في مقالتين عملوا حالة من السجال الصحفي بين 2 صحفيين كبار في هذه الفترة. أستاذ محمود معروف كان عضوا في مجلس إدارة الزمالك، فكتب ما يصحح به اسم باتروس ماتابيلا الحكم الجنوب أفريقي اللي أدار المباراة، فذكر عنوان بيته، قال ده مقيم في كذا كذا كذا. فرد الأستاذ إبراهيم حجازي بمقالة شهيرة وقوية في الأهرام وقتها تحت عنوان وصلوا له. وده أعتقد كان ضمن الجو العام أو المناخ اللي دفع النادي الأهلي لاتخاذ قرار بعدم الاستمرار في المشاركات الأفريقية. غاب عنها الفترة اللي المهندس عدلي قال لكم عليها، إلى أن عاد الاتحاد الأفريقي مع نهاية القرن يعلن تصنيف الأندية، اللي زي ما المهندس عدلي قال لكم رصيد الزمالك في خلال هذه السنوات ال6 قفز من 19 نقطة إلى 37. رصيد النادي الأهلي وصل إلى 40 نقطة، فبقي الأهلي الأول برصيد 40 نقطة والزمالك ال37 في المركز الثاني. ده نهاية القرن. اللي حصل بعد كده إيه؟ أستاذ محمود معروف في عام 2009 كتب مقالة في الجمهورية تحت عنوان الزمالك وشوبير ونادي القرن. المناسبة هي ليها علاقة باللي اتقال هذا الأسبوع، إنه منه لله مصطفى فهمي. هلخص لكم خلاصة ما كتبه الأستاذ محمود معروف في 16 أغسطس 2009 تحت عنوان في عنوان هذه المقالة الزمالك وشوبير ونادي القرن. قال طبعا المسألة حسابية 1+1 وليست كما استهبلوا وقالوا إن نتائج مباريات الدوري وبطولات الدوري المصري تحتسب نقاطها في الاتحاد الأفريقي. الاتحاد الأفريقي ما حسبش نقاط للأهلي ولا جه ناحيته في الدوري المصري، ويا ريته قرب منها. لو كان قرب منها كان الأهلي بقى رصيده 100 بالظبط، ما كانش الأمور حصلت. لكن دي جزء من المغالطة اللي اتكتبت.
وقال الأستاذ محمود بنفس اللفظ وقتها: منتهى العبط والهبل والاستهبال ومحاولة استغفال من يفهمون أكثر منهما. قال حرفيا، والكلام الحرفي هنا مهم لأنه في تعليق عليه أشد طرافة وغرابة ومثير للضحك فعلا. أستاذ محمود معروف قال: ولعل المرحوم المهندس مراد فهمي سكرتير الاتحاد الأفريقي، ده والد المهندس مصطفى فهمي، منذ تأسيسه عام 1957 اشترط على عيسى حياته لكي يسانده في الانتخابات عام 88. خليكم فاكرين الأرقام. مراد فهمي اشترط على عيسى حياته عشان يقف معاه في انتخابات 88 أن يعين ابنه المهندس مصطفى فهمي سكرتيرا عاما مساعدا لوالده مراد فهمي، الذي كان حارسا لمرمى الأهلي وعضوا بمجلس إدارته لسنوات طويلة، فتحول الاتحاد الأفريقي إلى اتحاد عائلي. مراد فهمي أحضر ابنه مصطفى فهمي. يوسف الشريعي عين ابنته أو ابنة شقيقه المرحومة أميرة الشريعي. الفريق عبد العزيز مصطفى رئيس الاتحاد الأفريقي الأسبق عين ابنه كرم عبد العزيز مصطفى، وكلهم أهلوية. ده الكلام للأستاذ محمود معروف. حتى عوض الموظف الإداري كلهم أهلوية. الزملكاوي الوحيد فيكن وأخوه تم الاستغناء عنهما وأجبرهما على تقديم الاستقالة وهاجرا إلى استراليا. مصطفى فهمي من النفوذ بحيث أطاح بفيكن وأخوه، والاثنين سافروا وسابوا البلد وراحوا استراليا. بس فيكن كان معايا في مجلس إدارة سنة 2004. ما أنا هقول لك. ثم يدعي من يجلس مع شوبير، يقصد الدكتور علاء صادق، أن نظام لائحة اختيار نادي القرن أعلنت يوم 18 يناير 94، وهي معلومة مغلوطة 1000%، لأن الزمالك هزم الأهلي في جوهانسبرج بجنوب أفريقيا يوم الأحد 16 يناير 94 في كأس السوبر، وسجله أيمن منصور في الدقيقة 5 في مرمى أحمد شوبير من 35 ياردة. وماله؟ ويوم 18 يناير 94 الذي ادعى صاحب المعلومات الكاذبة: كنا نجلس في الطائرة قادمين من جوهانسبرج، عيسى حياته ومصطفى فهمي وفرح قدو واسماعيل بامجي مراقب المباراة، وكل الاتحاد الافريقي كانوا معي في نفس الطائرة. ده بيقول الاستاذ محمود معروف. فكيف اجتمعوا والاهلي مهزوم والزمالك فائز بالكأس وكلهم اهلاويه ما عدا اسماعيل بامجي وفرح قدو كان متعاطفين مع الزمالك، فتم الاطاحة بهما من الاتحاد الافريقي. كلام فيه معلومات وفيه اشتراطات رد عليها وقتها الدكتور علاء صادق، رد أعتقد كان من الممكن يكون مكانه قناة كوميدية. نسمع الدكتور علاء صادق في رد تاريخي أكثر من مهم على الأستاذ محمود معروف ومعلوماته في هذا الشأن. تعالوا مع بعض نتابع ال 12 أمس في الجمهورية، صحيفة الجمهورية. في عموده اليومي صحفي كبير في السن قديم محمود معروف وقع في عدد من الأخبار من الأخطاء المعلوماتية لا تتناسب مطلقا مع مساحة العمود. أول حاجة بيقول لك نتائج مباريات الدوري وبطولات الدوري المصري تحتسب نقاطها في الاتحاد الإفريقي. طبعا ما حدش جاب سيرة الدوري المصري في الاتحاد الإفريقي ده خالص. تاني حاجة بيقول لك في الاتحاد الإفريقي الزملكاوي الوحيد مدير العلاقات العامة الأرمني فيكينجز ميديان طردوه هو وشقيقه الزملكاوي أيضا عندما اعترض على نظام احتساب النقط. لا زافين اللي هو شقيقه اطرد ولا فيكن اطرد. زافين سافر استراليا لما اتجوز وعاش في استراليا، وفيكن استقال لأنه عنده عيادة طب أسنان. طيب معانا الدكتور فيكن على الهاتف. مساء الخير يا دكتور فيكن. قرينا انك اتطردت من الاتحاد الافريقي، الكلام ده صحيح؟ لا مش صحيح ابدا، لا خالص. طيب سؤال تاني. طب هو اخوك زافين اللي هاجر الى استراليا طرد ولا استقال؟ لا هو كمان استقال. شكرا دكتور فيكن. نكمل. ولعل المرحوم المهندس مراد فهمي سكرتير الاتحاد الافريقي اشترط على عيسى حياته لكي يسانده في الانتخابات عام 88 أن يعين ابنه المهندس مصطفى سكرتيرا عاما مساعدا لوالده. مراد فهمي مات سنة 83. يبقى مراد فهمي طلع من التربة سنة 88 بعد 5 سنين موت عشان يساند عيسى حياته
عشان يعين ابنه مصطفى. هو النظريه بس يا دكتور محمود اللي جايه بقى اللي جايه. ومراد فهمي كان حارسا لمرمى الاهلي. مراد فهمي كان هاف ليفت في الاهلي. في الاهلي طبعا كان هاف ليفت. اخوه محمد فهمي كان فيرود اللي كان حارس مرمى عزيز فهمي. والاتحاد الافريقي تحول الى اتحاد عائلي. مراد فهمي احضر ابنه مصطفى فهمي، ويوسف الشريعي عين ابنته او ابنه شقيقه المرحومه اميره الشريعي. اولا هي ابنه شقيقته، ثانيا يوسف الشريعي عمره ما كان عضو في الاتحاد الافريقي. عمره. يعني يقول لك كل واحد جاب ابنه، طب ده ما كانش عضو. الفريق عبد العزيز مصطفى رئيس الاتحاد الافريقي الاسبق عين ابنه، خد بقى ابنه كرم عبد العزيز مصطفى، وكلهم اهلاويه. معانا مدام كرم عبد العزيز مصطفى ابنه الفريق عبد العزيز مصطفى. مساء الخير مدام كرم. اهلا وسهلا، مساء النور. بيقول ان الفريق عبد العزيز مصطفى كان اهلاوي، هل صحيح كان اهلاوي واحنا ما نعرفش؟ لا. شكرا مدام كرم عبد العزيز مصطفى. هو شوف بقى مهندس عادل، ما هو مراد فهمي سنة 83 مات، لكن اتفق سنة 88 مع عيسى حياته تماما كما ألقى الكابتن صالح سليم الأوراق في وجه ثابت البطل عندما فاز بالدوري مع مانو جوسيه، والاثنين كانوا توفاهم الله. فهو يبدو أن الأستاذ محمود معروف يحضر الأرواح ويتعامل معها، لأنه كل ما ينسب واقعة لشخص يطلع أنه مات قبل هذه الواقعة بعدة سنوات. فهذه مسألة يعني بتدل على حاجة، بتدل ان هو رغبته في انه يركز على مفهوم لدى الناس، ما عندوش مانع ان يقول اي حاجة حتى لو ما هياش تتسق مع الحقيقة والواقع. انا اسف اني بقول هذا الكلام في شخص تربطني بيه دوما كانت علاقات طيبة، لكن امور زادت عن حدودها جدا. انك انت لا تستطيع ان تسلب الاهلي تاريخه، لا احد يستطيع ان يسلب احد تاريخه، مش الاهلي بس. صحيح. الزمالك تاريخه ظهر في المئوية مش من خلال أي شخص، من خلال جماهيره اللي راحت المدرجات وعملت مئوية رائعة. الجماهير صحيح. هي اللي عملت هذه المئوية الرائعة. صحيح. فمن فضلكم محدش يعني يروح يزايد، لأن الكلام كده يعني كرم ابن عبد العزيز مصطفى الأهلاوي يطلع أنه مش أهلاوي وأن بنت. مراد فهمي توفى سنة 83، كابتن صالح وكابتن ثابت توفوا قبل مانو جوسيه ما ياخد الدوري مع النادي الأهلي. قصص من هذا كثيرة، ولذلك احنا وضحنا هذا الامر، واعتقد ان مفيش داعي بقى لفتح هذا الملف، لان احنا دلوقتي اعتقد تعالى بقى قول لنا القرن الجديد، عشان برضو من دلوقتي كده نحط الناس في الصورة، والا ممكن يحصل علينا مزايدة بعد 10 سنين. زي ما قلت لحضراتكم الترتيب بعد نهاية القرن كان الزمالك 37 نقطة والاهلي 40 نقطة بمعايير وضعت سنة 94 بالظبط قبل انسحاب الاهلي بالظبط. ده الترتيب. والوضع الحالي، الاتحاد الافريقي حاطط نظامين، نظام بيسمح بالتصنيف التراكمي، بمعنى انه ال40 وال37 بيضاف اليهم حسب كل الاندية، ونظام جديد التصنيف المستقل للقرن الجديد، يعني في تصنيف تراكمي وتصنيف بيتعدل سنويا حسب المشاركات وحسب بلوغ كل فريق أي درجة من درجات البطولات والمشاركات. الأسبوع الجاي أو هذا الأسبوع يفترض أن يعلن الاتحاد الأفريقي بعد الانتهاء من مسابقات هذا الموسم آخر تصنيف للتصنيف التراكمي، وأيضا التصنيف الجديد المعدل الخاص بالقرن الجديد. ده كان أبرز الردود المهمة والتاريخية والموثقة في شأن نادي القرن. ما كناش نتمنى ابدا زي ما المهندس عادل قال ان احنا نتطرق الى هذا الموضوع، لكن الالحاح على الناس وترويج كلام للاجيال الجديده من الجماهير من نادي القرن ومين نادي القرن الحقيقي ومين منه لله. هل كان الفيفا بيجامل قيمه مصريه رياضيه اداريه كبيره في حجم المهندس مصطفى مراد فهمي اللي تم اختياره منذ العام الماضي رئيس قطاع البطوله في الاتحاد الدولي؟ المهندس مصطفى فهمي يدير بطولات الاتحاد الدولي جميعها، يعني بطولة كأس العالم للكبار، كأس العالم للناشئين، كل مسابقات رسمية ونظمها الاتحاد الأفريقي تم إسناد مسؤوليتها للمهندس مصطفى فهمي. هل الفيفا كمان بلاتر بيتفق دلوقتي مع مصطفى فهمي كيف يجامل الأهلي في بطولة العالم للأندية القادمة إن شاء الله؟ القادمة بإذن الله. عموما نتمنى نكون
وفينا هذا الموضوع حقه. هنطلع لفاصل بعد منه فقرتكم انتوا ملك وكتابة.